كام؟ خدوا بالكم عشان اليوم الثالث ده مهم خالص. فلما رأى الموضع من بعيد، تتخيلوا ان واحد قاعد يمشي 3 ايام ازاي عرف الموضع؟ مش مؤكد ربنا وراله في رؤية علامة مميزة للموضع ده؟ صح؟ فلما رأى الموضع من بعيد، انتوا عارفين بعض الاباء بيقولوا ايه العلامة اللي كانت عند المكان ده؟ هي الصليب. انتوا عارفين المكان ده بيسميه ايه كده؟ مقدس جبل المراية. يعني جبل المراية؟ جبل الرؤية. والجبل ده اللي اتبنى عليه هيكل سليمان، جبل المراية، جبل الرؤية، جبل الرؤية. فلما رأى الموضع من بعيد فقال للغلامين اجلسا أنتما هنا، أما أنا وإسحاق أو الغلام فنذهب، خذوا بالكم قال ايه؟ ثم نرجع إليكما. كان واثق إنه هيرجع. ليه الثقة ديت؟ لأن كان عند إبراهيم يقين إن إسحاق ده ربنا اداهوله من إمكانيات ميتة، وكان واثق إن إسحاق لو مات يقدر يقيمه من الموت. من الموت. فبيقول كده: فأخذ إبراهيم إسحاق وحمل إسحاق حطب المحرقة وأخذ بيده النار والسكين وذهب كلاهما معا. خدوا بالكم عشان كل كلمة من دول لها معنى رائع. حمل إسحاق حطب المحرقة، زي ما المسيح شال الصليب. انتوا عارفوا السيد المسيح شال الصليب قبل ما الصليب يشيله. شال الصليب قبل ما الصليب يشيله. زي ما بتقول الترتيل الحلو، بتقول ايه؟ يا سيدي كم كان قاسيا موت الصليب العار، وقبل أن يحملك حملته يا بار، وقبل أن يحملك حملته يا بار. يا منظر الصليب من 2000 سنة قدام الله، ده من قبل كده. ومنظر الصليب أمام الله. هو الصليب يعني ايه عند ربنا؟ يعني الله بيحبك. كل ما تشوف الصليب تفتكر محبة الله. الصليب هو عنوان محبة الله ليك، عنوان محبة الله ليك. هكذا أحب الله العالم حتى بذل ابنه الوحيد لكي لا يهلك كل من يؤمن به بل تكون له حياة أبدية. فأخذ بيده النار والسكين. خدوا بالكم، النار والسكين. الشاه لما بيتذبح، الخروف لما بيتذبح، مش بيتذبح وبعدين يقدم محرقة، يعني يتذبح وبعدين يتحرق، ولا يتحرق وبعدين يتذبح؟ يتذبح وبعدين يتحرق، أو يتذبح وبعدين يموت، يعني بعديها يموت. ده المسيح التهب بالآلام قبل أن يسلم الروح. أخذ بيده النار والسكين. السيد المسيح تعرض لغضب الله اللي احنا نستحبه، تعرض لدينونة الله، وقدم نفسه على الصليب، وبعدين أسلم الروح. فخذوا بالكم، أخذ بيده ايه؟ النار والسكين. وبعدين بيكرر: ذهب كلاهما معا. بس تعرفين اتحققت عند مسرح الصليب. كلاهما معا يعني الآب والابن، زي ما إبراهيم ماشي هو مين؟ إسحاق. إيه اللي حصل على مسرح الصليب؟ فحدثت ظلمة من وقت الساعة 6 إلى وقت الساعة 9. أنتوا عارفين إيه الساعة 6؟ الساعة 12 الظهر، فيها الشمس بتكون عمودية، إلى الساعة 3 الظهر اللي هي الفترة اللي بتكون فيها الشمس قوية جدا جدا. فكأن اختفى كل البشرية، وبقى على مسرح الصليب الآب يضع كل عدله على الابن، والابن يوفي كل عدله. ذهب كلاهما معا. وفيما هما سائران سأل إسحاق أبوه، وسأل إسحاق سؤال صعب خالص خالص خالص. قال له: يا أبتي، هوذا
الحطب وهوذا النار والسكين. قال له بابا احنا ناسيين حاجة مهمة يا بابا ما خدناهاش، أين الخروف للمحرقة؟ أنا حقيقي عندي بتاع السؤال ده، أنا مش عارف يعني بتجمد وبرتعد كيف إبراهيم قدر يتمالك نفسه. هل قاعد يبكي ونهار إن أنت يا ابني هو الخروف، أنت اللي هتتذبح؟ فكان سؤال صعب صعب صعب. أنا مش عارف كيف إبراهيم 3 أيام دول ما نامهمش، أكيد ما نامهمش، أكيد طبعا يعني مش عارف كيف ماشي برضه. في اليوم الثالث وصل في اليوم الثالث، وبعد كده ايه اول ما طلع عند المكان فبيقول رتب بنى ابراهيم المذبح. يعني ايه بنى؟ يعني حط شويه حجاره كده عملهم زي مصطبه يعني، وبعد كده ايه فرد الحطب، وبعد كده ربط اسحاق ابنه. انا مش عارف هنا اوصف لكم منظر الصليب، الابن في طاعه كامله لبابا وهو بيربطه. يعني تخيل بيحب بابا، ده بابا ده يعني ده تخيلوا غلاوة إسحاق عند إبراهيم وغلاوة ومحبة إسحاق لإبراهيم. ده بابا يعمل لي كده، بابا يربطني. طب هل له قال له أنت مجنون، أنت هتذبحني، أنت كبرت هتشيخ مثلا، إيه اللي حصل لك؟ هل قال له كده؟ ولا أسلم نفسه أطاع أبوه. إحنا بنقول كده إيه عن المسيح؟ هذا الذي أصعد ذاته ذبيحة على الصليب من أجلنا وقت المساء. ده لحن اللي هم لحن إيه؟ هذا الذي أصعد ذاته ذبيحة على الصليب وقت المساء. هو اللي طالع بنفسه. الابن أطاع واستسلم بكل رضا للآب. شوفوا منظر الصليب، مش المسيح بمسرته هو اللي قال للآب إن شئت أن تجيز عني هذه الكاس ولكن لتكن لا إرادتي بل إرادتك. مش هو عالم بكل شيء؟ فخدوا بالكم منظر الصليب الرائع ده. فحصل إن إبراهيم بيربط ولده والابن في طاعة كاملة لباباه، وإبراهيم ماشي بخطوات صعبة. فمسك السكين بعد ما فرد ولده وغمض عينيه طبعا، ومسك السكين وهيذبح ابنه. خدوا بالكم على فكرة في الكتاب المقدس دي أول مرة وآخر مرة الله يطلب فيها ذبيحة بشرية من نبي أو من إنسان. ودي كانت عبارة عن تمهيد لذهن البشرية إن الذبيحة اللي هتيجي في ملء الزمان هي ذبيحة ابنه. لما جاء ملء الزمان بولس الرسول أرسل الله ابنه مولودا من امرأة مولودا تحت الناموس ليفتدي الذين تحت الناموس لننال التبني. شوفوا الكتاب المقدس الوحدة بتاعته. الكتاب المقدس مش محرف، الكتاب المقدس بيتكلم كله عن شخص واحد. المسيح موجود في الأزل وهو الله الظاهر في الجسد. عشان كده عايز تفتخروا بمسيحكم وتحبوا وتتعرف عليه وتثق ان هو الحق، هو اللي قال عن نفسه انا الطريق انا الحق انا الحياة. فبعد كده ناداه ملاك الرب من السماء وقال له ابراهيم ابراهيم لا تمد يدك للغلام. قال له خدوا بالكم من المنظر الرائع اللي بعد كده. شوف النبوة وقوة النبوة. هوذا خروف ممسك في الغابة خلفك بقرنين. خروف ممسك في الغابة بقرنين. مين يا ترى الخروف اللي جاي وراه ممسك بقرنين؟ ده شخص المسيح. هو ده حمل الله الذي يحمل خطية العالم. يعني ممسك بقرنين. انتوا عارفين قوة الخروف فين؟ هل هو بيرفض زي الحمار ولا زي الجحش مثلا ولا بيعض زي اي حيوان تاني؟ لا، هو قوته في قرونه. فكأن السيد المسيح جه عند الصليب أخلى ذاته. ده إخلاء، ده ضعف تدبيري. عشان كده قال له إيه؟ كان ممكن يقول له مربوط في رجله، مش صح؟ اللي جاب الله هذا الحمل في عز الصحراء ديت
وجابوا لنا. مش كان ممكن يقول له ده مش حفرة روح اتلفاه، او مثلا مربوط في رجله، لكن قال له ليه ممسك بقرنين؟ يعني ايه ممسك قوته، اخلى قوته، اخلى قوته. الصليب ده ضعف تدبيري منه، لكن هو قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت. فخدوا بالكم من الكتاب المقدس. انت لو تقرا سفر التكوين ده اصحاح 22 تستغرب على منظر الصليب الواضح. وفعلا ان فعلا ابراهيم ابوكم تهلل بان يرى يومي فراى وفرح. راى وفرح. ايه يعني راى وفرح؟ هقول لكم راى وايه يومي. هنا ابراهيم عاد بابنه حي في اليوم الكام؟ صحصحوا معايا، قلت لكم في اليوم ايه؟ شوفوا التطابق، ربنا اراد ان يوصل في اليوم الثالث. طب ابراهيم كان في نيه الذبح ان يذبح ابنه من اول امتى؟ من اليوم الاول. اليوم الاول. فكأن ابراهيم ذبح ابنه بالنيه في اليوم الاول، ورجع بيه حي في اليوم ايه؟ الثالث. فعشان كده بنقول في الجسمه كما حمل اسحاق حطب المحرقه هكذا حمل المسيح خشبة الصليب. كما عاد اسحاق حيا في اليوم الثالث هكذا قام المسيح من الاموات في الايه؟ في اليوم الثالث. وزي ما كان ده الابن الوحيد لابوه، كان السيد المسيح هو الابن الوحيد للاب. كويس؟ بعد كده الله قال لابراهيم ايه؟ قال له بذاتي اقسمت. انتوا عارفين كل واحد لما بيعمل قسم يعني يقسم، ممكن يحلف بحاجه يقول له حياه ابويا مثلا، او يحلف مثلا عن الحلفان خطيه مثلا يقول له حياه مش عارف ايه. لكن الله مفيش اعظم منه، فبيقسم بذاته. بيقول اقسمت بذاتي ان مباركه اباركك واجعل نسلك مثل نجوم السماء ومثل الرمل الذي على شاطئ البحر وابارك نسلك من بعدك. وهكذا صار ابراهيم ابو الايمان. كأن الامتحان الاخير ده اللي نال بيه ابراهيم الدكتوراه بتاعت الايمان. فصار ابراهيم ابو الايمان، وصار ابراهيم ابو الاباء، وصار ابراهيم ابو الاباء. وكان هذا هو اليوم الذي صنعه الرب. ابوكم ابراهيم تهلل بان يرى يومي وراءه. مش راى الصليب وراى القيام ولا لا؟ شفت التطابق؟ شفت التطابق؟ فانا يعني فرحان خالص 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 ان انتم تشبعوا بكلمه ربنا وتشبعوا بمقاصد الله. وعايزكم دايما لما يجي الصليب تفتكر الصليب ده عنوان محبه الله. كل حاجه تشغل الله هو ان انت ان يعرفك قد ايه بيحبك. الله بكل طريقه عايز يوصلك انه بيحبك. بيحبك عشان خلقك، بيحبك عشان معتني بيك بالكون الحلو ده، بيحبك عشان كده فداك، بيحبك عشان كده ادالك كلمته توضح لك قد ايه بيحبك. بيحبك عشان كده بيساتر عليك، بيغفر لك دايما مهما تيجي، مهما كانت خطيتك. هو عنده سطح بلا زي ما بيقول كده بلا شروط. محبه مش مشروطه، مش بيقول لك اتغير ولا اعمل كده. هو عارفك ان انت انسان ميت ما تقدرش تعمل حاجه، بس بيقول لك تعال الي، ارجعوا الي فارجع اليكم. الله بيحبك. وكل سنه وانتم طيبين. لالهنا كل مجد وكرامه من الان والابد امين. ارجو كده يعني ان انتم تدرسوا معانا دايما، تواظبوا على اجتماع الشباب. كلمه ربنا حلوه وغنيه. اكيد كلكم بلا شك يعني شبعتوا وفرحتوا خالص خالص بالغنى بتاع كلمه ربنا. ارجو يا ريت كلكم كده الغالبيه يعني عندها كتاب مقدس، فترجعوا تقروا سفر التكوين اصحاح 22. اللي ما عندوش كتاب مقدس بعد الاجتماع يقول لي وانا مستعد اشتري له كتاب مقدس مخفض عهدين يعني. كويس؟ انا ارجو ان كل واحد في سن الشباب يكون عنده كتاب مقدس عهدين بتاعه هو. زي ما انت بتحرص ان يكون معاك موبايل، ويكون كمان موبايل متميز تاتش مثلا، ويكون كبير ويكون في فايبر وفي مش عارف ايه وفي حاجات زي كده. كويس؟ احرص ان يكون معاك كتابك المقدس بتاعك. كويس؟ ده يعني ضروري كل واحد فيكم في السن ده يكون معاه كتاب مقدس بتاعه. فيا ريت اللي عايز كتاب مقدس عهد قديم وجديد يقول لي، وانا مستعد نجيب له بسعر مخفض وبتقسيط مريح، يعني يقسط براحته خالص. ماشي؟